بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق محمد بن عبد الله. بداية أود أتقدم بالشكر الجزيل لصاحب السمو وسمو رئيس مجلس الوزراء الذين أنصفونا بمرسوم الضرورة الذي عدل وصوب الخطأ التشريعي اللي كان بالفترة السابقة، اللي غيبنا طوال 12 سنة وحرمنا من حقنا الدستوري مشاركة في الانتخابات ترشحا وانتخابا، فلهم منا كل الشكر والثناء. الأمر الآخر، يعني إحنا اليوم في العمل السياسي يجب أن يكون هناك العمل الجماعي هو العنوان الرئيسي لأي عمل ديمقراطي. وإحنا اليوم لما نتكلم عن العمل الجماعي نعود بالوراء إلى أول أغلبية برلمانية وضعت اتفاقات في مجلس 2012، وكانت تحت عنوان أولويات الأغلبية، اللي جاء في 2023 وإن تغيرت المسميات جاءت تحت مسمى الاتفاقات التشريعية أو الخارطة التشريعية. أنا من حيث المبدأ متفق وداعم لكل عمل جماعي، والأصل في البرلمان أن يكون هناك عمل جماعي توافقي بين المجلس أو بين أغلبية المجلس والحكومة. فأنا أتفق مع مبدأ التعاون، وأتفق مع مبدأ إيجاد أرضية مشتركة للأغلبية البرلمانية بوضع خارطة تشريعية، ولكن أختلف مع المجلس السابق في مضمون هذه الأولويات. في مجلس 2012 جئنا ببعض الأولويات اللي يعتقد أنها غيبت في مجلس 2023، وهي أغلبيات مهمة جدا يعاني منها الشعب، وهي مطالبة شعبية منذ القدم. أول هذه الأولويات إنشاء المحكمة الإدارية، اللي هو يسمح للشخص أو يسمح للقضاء بالنظر في مسائل الجنسية، وهذا تم تقديمه في مجلس 2012. الأمر الآخر مخاصمة القضاء، هذا لم نجده في خارطة التشريعية السابقة. الأمر الآخر والمهم يتعلق في تعديل الدوائر، تعديل عادل للدوائر. لا يجوز ولا يقبل، والدستور في المادة 7 يتحدث عن المساواة، وأغلب النواب يتحدثون عن المساواة، وعندما يأتي الحديث عن دائرة 280,000 ودائرة 80,000 بكل أسف، وأقولها بقلب يعتصر ألماً، أن اللجنة التشريعية في المجلس السابق تنازلت عن حقها الأصيل في تعديل الدوائر. نحن نعلم أن تعديل الدوائر حق أصيل لمجلس الأمة، ولا ينبغي لأي جهة كانت أن تعبث بهذا الحق الأصيل لمجلس الأمة. اللي شفناه في المجلس السابق بكل أسف، اللجنة التشريعية قالت نترك تعديل الانتخابات إلى المفوضية، وهذا أمر غير صحيح. فأنا أعتقد أن هذه أولويات مهمة يجب أن تكون على رأس أولويات المجلس القادم. تحدثنا عن مخاصمة القضاء، تحدثنا عن المحكمة الإدارية، تحدثنا عن تعديل الدوائر، تحدثنا عن الحبس الاحتياطي، وكان متصدر أولوياتنا في أغلبية 2012. للأسف لم نجد هذا الأمر في خارطة التشريعية السابقة. اليوم الكل ينشد العمل الجماعي، الكل ينشد التوافق، لكن يجب أن يكون التوافق على أمور محددة وأولويات محددة، ولا يعني هذا التوافق أن نطلق العنان. يجب أن يكون هذا التعاون والتوافق بين المجلس والحكومة مبني على الشفافية، فلا ينبغي أن تكون الحكومة تحت بند أن هناك خارطة تشريعية لا يتم التعامل مع النواب وأسئلة النواب،
وهذا بكل أسف رأيناه في المجلس السابق، أن سمو رئيس مجلس الوزراء السابق الشيخ أحمد النواف كرر نفس الخطأ لرئيس الوزراء الأسبق، وهذا الأمر غير مقبول. لا تحدثني عن تعاون في التشريعات وعدم تعاون وعدم تعاطي مع المجلس في قضية الإجابة على أسئلة النواب. رسالة أخرى لسمو الرئيس الشيخ محمد صباح السالم. يا شيخ محمد، أنت قطعت عهدا أمام مجلس الأمة في قضية الزيادات المالية للموظفين في 5/2. انتهى هذا الموعد أمس. أنت اليوم ما وعدت النواب، اليوم ما في مجلس. أنت يجب أن يكون أمامك التزام أدبي أمام الشعب الكويتي. الشعب الكويتي ما له علاقة في المجلس، له علاقة بوعد أطلقته في 5/2 أنك خلال شهر ستنتهي من الزيادات المالية، وهذا الأمر ما هو مقبول. هذا الأمر ما هو مقبول. احنا ما نبي نتكلم عن الغلاء والتضخم والمشاكل المالية اللي يعاني منها الناس. وإذا كانت تنظر الحكومة أن هناك تكسبات على المطالبات المالية بما يعني يثقل كاهل الدولة، اليوم الكرة ملعب الحكومة، اليوم ما في مجلس، ونحن أمام وعد سابق، مو وعد للمجلس، وعد للحكومة. أنت أطلقت وعد أن خلال شهر سينتهي موعد نظر الحكومة في قضية التعديلات. أمر آخر يعني لازم يكون واضح عند الشيخ محمد إذا تم تكليفه في تشكيل الحكومة القادمة. إذا هذا المجلس أو المجلس السابق أخطأ وعطاك شهر، فالمجلس القادم لن يخطئ إذا أعطاك يوم واحد. إذا هذا المجلس أخطأ إن أعطاك مهلة شهر اللي شاف نتيجتها الآن، المجلس القادم سيخطئ إذا أعطاك يوم واحد. هذه القضايا الأساسية، معيشة الناس، لا يجب أن تكون عرضة للتكسبات السياسية من كل طرف. وأنا اليوم أدعوك عبر شاشات الإعلام، أنت قطعت وعد يا شيخ محمد، التزم بهذا الوعد. الشعب الكويتي ينتظر هذه الزيادات وأنت لا تعلم. انزلوا الدواوين، شوفوا حاجات الناس. ترى الشعب يئن من مشاكل مالية عديدة ومتفائل، كل ما جينا ديوانية يقولون إن شاء الله بكرة في زيادات. فأنا أتمنى أن تلتزم بهذا الوعد اللي قطعته على نفسك المجلس السابق. الأمر الآخر مرتبط سواء في سمو الشيخ محمد صباح السالم أو في أي رئيس وزراء يتم تكليفه في السابق. وزراء التأزيم، الوزراء اللي ما يؤمنون بالدستور ولا يؤمنون بالقانون، الوزراء اللي يعتقدون أنهم بمنأى عن المساءلة تحت أي ظرف، الوزراء اللي يتعاملون في حكومتك الحالية مع الناس أو مع الموظفين بفوقية. أنا كلامي كان واضح في تغريدتي الأخيرة. أي وزير يتعامل بفوقية مع الشعب أو مع الموظفين بوزارته أو مع القضايا الملحة الأساسية بفوقية ولا يتجاوب مع أعضاء المجلس، أنا كلامي كان واضح في تغريدتي السابقة أن المواجهة حتمية في أمور كثيرة. أنا اليوم حبيت بس أسلط الضوء على أبرز العناوين. في المرحلة القادمة إن شاء الله في حملتنا الانتخابية سوف أتحدث بالتفصيل عن جميع الأمور. في الختام أسأل الله التوفيق للجميع، وأن يخرج خيارنا لما هو مصلحة الكويت، وأن يحفظ الكويت وشعبها تحت قيادة صاحب السمو أمير البلاد حفظه الله ورعاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.